المجد لك يا رب الصباوت الساكن في النور الأعظم يا من أتانا في الناسوت وولد من عذراء بجوده يحيينا وينهدنا وعن البالي وإلى الملكوت يرقينا أرسل ملكه المتلالي حملان البشارة لوادينا إلى مريم بالنطق الغالي افرحي يا مختار من بارينا وهبتينا كريم وفضلتي على الأبرار إذ اختارك إله إبراهيم وظل لك بقوة ووقار ليتجسد منك بسر عظيم ويولد الابن ذو الاقتدار ويمنح عبيده كل نعيم ويشرك عليهم بالأنوار ومنذ اقتبلتي التبشير وأذعنتي للسر الأعظم حل الكلمتك وأخذ جسدا منك يا مريم المجد لك يا رب الصباوت الساكن في النور الأعظم يا من أتانا في وولد من عذراء مريم ملك العظماء الممجد كلمات الآب الأزلية أتانا بحب وتجسد من عذراء عفيفة ونقية كقول البشير الذي أنشد إنجيل الحياة الأبدية أن الابن الأزلي الأوحد الكائن في الأحضان الأبوية بمسرته
علا في العالم، ورأينا مجده بالعيان كمجد وحيد معظم ابن حق للآب الرحمن. ما نحن عفواً مع نعيم وحياة مشرقة بلا مان، وجددنا بمولده الكريم، ودعينا بنين له بالإيمان. يا لهذه المكارم الثانية الموفضة على جبلة آدم، لا تدركها أفهم بشرية وتحار العقول كيف تتفهم. المجد لك يا رب الصباوت الساكن في النور الأعظم، يا من أتانا في الناسوت وولد منا عذراء مريم. Music.